Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. Marhaba bikoum في une nouvelle vidéo. Des pronostics, oui, ولكن c'est une montante. La deuxième montante sur la chaîne. La première montante كنا ضربنا فيها النص ومشاش. هذيك c'est une nouvelle tentative. Donc déjà sur Instagram حطيت le premier palier ديال لايص هما وكندخل ولكن بزاف الناس ما شافوش. دونك قررت انني غادي نعاود كلشي على زيرو ونعاودهم كلهم الناس sur يوتيوب باش كلشي يتفرج. بيان سور غنبداو بروميير تيكي 250 درهم، نحاولو نوصلو 14397 درهم. لي كوت موين غيكونو بين 1.30 حتى ل 1.50. دونك كل تيكي غيكون لا كوت ديالو توتال بين 1.30 بين 1.50. غنحاولو او ماكسيموم نتفاداو لي سوربريز، نحاولو نلعبو شي حاجه اللي لوجيك، شي حاجه اللي فيابل، والكمال على الله. قدينا نوصلو سا الطوب. حنا au fur et à mesure de la montante نشوفوا واش غنحبسوها ولا غادي نكملو jusqu'au bout. دونك كملوا معنا لا فيديو. بون كوراج فورس. بون كيما شرحت لكم هادي لا نوفيل مونطونت، سي اون نوفيل مونطونت. لو بروميير بالي يتعاود هو الماتش اللي غادي نحط لكم اليوم. بيان سور شاريتو البارح، دابا غادي نوريكم حيت داير كابتشور ديكرون باش نوريكم ديريكتومون اين ماتش غادي نلعبوه كيفاش غادي نلعبوه باش واحد ما يلقى مشكل. دونك لو بروميير ماتش ولا لو بروميير بالي ديالنا غيكون في لا ليغا. دونك نشوف سبين، نجيو ماتش ديال اتلتيكو مدريد كونتر ريال بيتيس. فهاد لو ماتش هذا غادي نختارو ان باش بويلدر. دونك نجيو باش بويلدر، غنحاولو او ماكسيموم نتفاداو لي سوربريز، نحاولو او ماكسيموم ناسيغيو نوتر شوا. واخا بيان سور ما كايناش لا لوجيك في الكره، مي بون متبعين اون اناليز، متبعين واحد القرايه ديال لي ماتش. دونك لوجيكمون راه غادي يدخل، ما دخلش صافا اون سوربريز وما عندنا ما نديرو ليها. دونك لو شوا ديالنا في هاد لو ماتش هذا غادي نشوفو دوبل شونس ديال اتلتيكو مدريد اور درو، غادي نزيدو عليها توتال جولز اندر 4 جولز. دونك غتعطينا اون كوت توتال ديال 1.47. سمعوا الاناليز باش تكونوا نتوما متفقين ولا بلوز او موان تكونوا مأيدين هاد لو شوا اللي درت. بون اتلتيكو مدريد هي 3 دو كلاسمون، دونك هي 3 ديال لا ليغا، عندها 63 بوين، قد سيفي في لي بوين. لو 5 بعيد عليهم ب 6 بوين، ولكن باقيين 4 ماتش، باقيين 3 ماتش. دونك توت اي بوسيبل، خاصهم اسيغيو. اخر ماتش ديالهم كانوا تعادلوه كونتر سيلتا فيغو على الاكستيريور. سينون بور اتلتيكو مدريد ا دوميسيل راه دوبوي لا ريبريز ولا راه من 2019 من الماتش ديال تشامبيونز ليغ. دونك من نوفمبر 2019 ما خسروا حتى شي ماتش ا دوميسيل، يعني دوبل شونس راه اون اسوري او ماكس. لي كونفرونطاسيون بين اتلتيكو مدريد و ريال بيتيس جامي اتلتيكو مدريد خسرات ا دوميسيل من 2011. دونك لافونتاج عند اتلتيكو مدريد. بور بيتيس سيفي على الاكستيريور سي اون ايكيب اللي ناقصه بزاف. سي اون ايكيب دابا تقريبا شي 10 ماتش ما كتربح فيهم حتى شي ماتش على الاكستيريور. دونك هاد لو ماتش هذا لوجيكمون اتلتيكو مدريد زعما او بير ديكا كانت شي سوربريز يكون تعادل. بور لي بوت حنا عارفين لا ديفونس ديال اتلتيكو مدريد، سي اون ايكيب اللي كتلعب ديفونسيف بزاف. بيتيز قدو ما يماركيوش، اتلتيكو مدريد تقد تماركي بيت جوج، ولكن الا شافوا راسهم صافي ضامنين لو ماتش راه كيرجعوا للور و كيديروا الغوطاسيون. دونك لوجيكمون هاد لو ماتش هذا الا حطيناه بحال هكا نبداو 250. دونك عندنا 369 درهم. انا ديجا لعبت لو تيكي، داكشي علاش ما غاديش نبلاصي حداكم، ولكن فوالا ها هو عندكم لو شوا ديال لو بروميير بالي. بون كوراج لا فامي، جيسبر ان لو تيكي غادي يدخل، و بيان سور فورسانو.